السلام عليكم. غنفتحو فيزيوال ستوديو. دونك فيزيوال ستوديو 2019. دونك هنا غنحاولو نكرييو واحد البروجي جديد. نكريي بروجي جديد. دونك هاد البروجي هو تكون ابليكاسيون ويندو فورم ديال سي شارب. ابليكاسيون ويندو فورم سي شارب. دونك نحاولو نقلبو بعدا على التيب ديال لابليكاسيون اللي بغينا. نقد نكتب هنا ويندو فورم باش يعاونني. دونك ويندو فورم ها هي ويندو فورم. ما نديروش كور، ما نديروش دوت نت كور، خصنا نديرو دوت نت، خصنا نديرو فريم ورك. ويندو فورم دوت نت فريم ورك فورم. ها هي. دونك نكليكي هنا، نعزل لومبلاسمون فين يتسجل البروجي ديالي. نمشي ندير بارتيسيون دي، نعزل فيديو لايف، نمشي سي شارب، نكري واحد دوسي نسميه بروجيكت سي شارب. بروجيكت سي شارب. دونك النون ديال البروجي نسميه، نقدر نقاردي نفس السميه ماشي مشكل. دونك غنكليكي على كري. كما كتشوفوا عندنا لا فينيتر بانت لنا هكا. دونك هادي هي لا فينيتر ديالنا ولا لا فورم ديالنا. غنحاول ندير هنايا اون ايتيكيت. نحاولو نديرو ايتيكيت. دونك خصنا نمشيو لا بواط اوتي، وهنايا ندير لابيل. نمشي لابيل هكا، لابيل كليكي عليها نجليسي. دونك عندي هنا لابيل. هاد لابيل هادي غنمشي نعطيها في السميه ديالها، نمشي نعطيها في السميه ديالها التكست ديالها ليتيكيت اللي عتبان. دونك هنا نسميها ريفيرونس باغ اكزومبل. ممكن اننا نمشيو نبدلو فاد فور كولور لا كولور ديالها. نمشي نبدل لا كولور ديالها، لا بغيت شي كولور واحد اخر. دونك هنايا نحدد ستيل لاطاي ديال الكتابه، نحدد كيما بغيت. دونك سوا ستيل ايطاليك ولا كرا ولا شنو بغيت. سوا دابا الا بغيت نكري لابيل وحده اخرى، سوا نمشي لهنايا ندير لابيل عاوتاني ونكليك عليها ونجليسيها، او بيان نقد هي هادي ندير لها كونترول سي في، نكوبيها نكوليها ونسمي هنايا لا دوزيام، نسميها باغ اكزومبل ديزينياسيون. ندير هنا غنمشي لهاد. هنا عندنا كما كتشوفوا هاد اليني لي كوتي دوات، يعني باش تبقى الينيومون ديال هادو بجوجهم يجيو في نفس البلاصه. نقدر نمشي نكليكي باغ اكزومبل في هاد الحاله على هادي. دونك هما لي اليني. ولا بغيت نالينيوهم لوطر كوتي غنكليكي على هادي. دونك باش يكون الينيومون اغوش. ولا بغيتهم يكونوا سونطري، يعني في السونتر بارابور ا لي دو اوبجي، يعني ماشي بارابور ا لا فينيتر ديالي. دونك غنكليكي ديك الساعه على هادي. دونك نعزلو شي وحده، نكليكي على هادي. غنمشي هنايا ندير ديزينياسيون، ندير هنايا زون دو تكست، غنسميه تكست فيلد. هو تكست فيلد، تكست بوكس، كليكي عليه. دونك هذا اون زون دو تكست. سوا نمشي نجليسي عاوتاني نكليكي على تكست بوكس نجيبو هنايا هكا كنضرب. دونك حتى هو ممكن نتحكم في الستيل ديال الكتابه ديالو، في لاطاي ديال الكتابه.
دونك هنا غرا نتحكمو فاش ما بغينا. دونك هنا غرا. الا بغيت شي بوطون غنمشي هنايا عندي تكست بوكس. تكست بوكس بوطون عندي جي بوطون. بوطون كليكي عليه. ها هو بوطون عندي دابا. دونك بوطون نسميه اونغوجيستري ولا. دونك غنمشي لهذا التكست هذا غنديرلو نسميه فيدي، على اساس ان هاد البوطون غي افاسي هاد لي دو الكونتوني ديال هاد لي دو زون دو تكست. دونك عندي بوطون واحد اخر كيتي. هنا عندي بوطون واحد اخر كيتي. دونك اون فوا نكليكي على البوطون كيتي شنو غيدير؟ هايك لا فenêtre غتفيرم. دونك هنا نمشي نديرلو كيتي. نرجع نكليكي غنحاول انني نيكزيكوتي نشوفو شنو غيعطينا هادشي هذا. ليكزيكسيون ديماري. دونك نكليكي هنايا كيما شفتيو ها الفورمولير ديالنا بان. هنا عندنا ريفيرونس، هنا ديزينياسيون، هنا عندنا بوطون فيدي. يعني دابا واخا نكتب شي حاجه هنايا، نكتب شي حاجه هنايا ونكليكي على فيدي ما يتفيداوش. علاش؟ لاننا مازال ما بروغرامينا هذا البوطون هذا. ونفس الحاجه الا كليكيت على هذا البوطون هذا، الا كليكيت على هذا البوطون هذا ما يكيتاش. علاش؟ لاننا مازال ما بروغرامينا هذا البوطون. دونك غنمشي نكليكي على البوطون فيدي. بلا بغيت نبروغرامي يسوفي انني نكليكي عليه دو فوا. كليكي عليه دو فوا. هنا غنقول له تكست بوكس 1 هو السميه د لا زون دو تكست. هاد تكست بوكس 1 هي السميه د لا زون دو تكست الاول. غنمشي نشوف هكا باش نعرف السميه ديالو. يسوفي انني نكليكي عليه وهي السميه غتبان لي في هاد البلاصه هادي تكست بوكس 1 هادي. عاوتاني نفس الحاجه الا كليكيت على هذا ها هي بانت لي السميه ديالو هنايا. كاينه واحد الغاغل كتقولنا، كتقولنا اسيدي السميه ديال لي زون دو تكست خصهم التسميه ديالهم يكون تنبداو بالتي اكس تي. هادي شي حاجه اون نورم في الديفلوبمون اون جينيرال. دونك هنايا كيقول لك اسيدي الا كانوا دي زون دو تكست خاصهم يبداو بالكلمه تي اكس تي وعاد موراها ديك السميه ديالو. غنمشي نشوف هنايا نيم، نقلب على نيم. دونك هنا نو ها هي نيم غنسميه تي اكس تي. تي اكس تي تي اكس تي ريفيرونس، نسميها ريفيرونس. دونك على اساس انها تكون لا فالور اللي غتكون هنا هي لا ريفيرونس. مشيت لهنا عاوتاني هذا غنسميه تي اكس تي وغنسميه ديزينياسيون. صافي واخا. دونك هنا الا بغيت ندير دو تكست هنايا يكفي انني نقلب على لا بروبريتي تكست. ها هي نحط لا فالور اللي بغيت. نحط هنا لا فالور اللي بغيت. دابا ندير هنا ريفيرونس C01. هانتوما نكتب هنا الحاجه اللي دونك السميه ديالو هو تي اكس تي ريفيرونس، ولكن لو تكست ديالو اللي كيبان فيه لا بغيت نموديفيه يسوفي انني نموديفي لا فالور ديال لا بروبريتي تكست. عندي هنا ديزينياسيون. دونك لا بغيت نموديفيها نقدر هنا نموديفي لا ديزينياسيون. نموديفي التكست دو ديزينياسيون يعني كنموديفي لا فالور اللي كي فا اباريتر في هاد لا زون دو تكست. دونك اول حاجه نمشي نفيديوهم. ما بغيت الا بغيت نفيديوهم يسوفي انني ندير هنا اون شين فيد. ندير الفيد هنا وندير لو فيد هنا عاوتاني. ها هو لو فيد غنمشي نكليكي دابا على البوطون فيدي. غنكليك على البوطون فيدي. الهدف ديالي هو انني انيسياليزي هاد لي دو زون دو تكست، ندير لهم لا فالور ديالهم ou bien le texte qui va apparaître في هاد لي دو نديرو ايغال شين فيد. نكليك على البوطون فيدي.
دونك السميه دابا حنا موديفينا السميه د لا زون دو تكست الاول، دونك غنسميه تي اكس تي، غنقول له ريفيرونس، ولكن باش نموديفي لو تكست غنديرو بوان تكست، ها هو بوان تكست، نقول له ايغال اون شين فيد. دونك كنقول له لا ريفيرونس لو تكست، لا ريفيرونس ايغال شين فيد، غنمشي نقول له هنايا لو تكست ديال ديزينياسيون بوان تكست هكا ايغال ا شين فيد. دونك هكا نكونو بروغرامينا البوطون الاول. انتبهنا هنا هاد البوطون هذا ما خلينا له السميه ديالو كما كتشوفوا بوطون 1، داكشي علاش عطانا هنايا في الكليك قلنا بوطون 1 كليك. يعني حتى هاد لي بوطون بامكاني انني نشوف بامكان انه حتى هما نبدل لهم السميه ديالهم بنفس الطريقه، نمشي لنيم ونبدل لهم السميه ديالهم. نكليكي على ديماري، نكليكي على ديماري، غنحاول نكتب du texte, une valeur pour la référence, une autre valeur pour la désignation. غنكليكي على فيدي كما كتشوفوا les deux zones de texte تفيداو، les deux zones de texte تفيداو. pour arrêter l'exécution suffit نكليكي على هاد بالغوش. غنمشيو هنا غنحاولوا هاد البوطون هذا نبدلو له السميه ديالو. دونك هاد البوطون هذا فين هو هذا، هاد البوطون هو هذا. دونك هنا فين هو البوطون، السميه ديالو نيم ها هي. دونك هنا غنسميه كيتي، غنسميه بوطون كيتي، ها هو بوطون كيتي. غنمشي نكليكي على هاد البوطون هذا. دونك دابا مبقاش السميه ديالو بوطون 2، ولات السميه ديالو بوطون كيتي، كليكي عليه. دونك هنا بوطون كيتي الكليك. دونك هنا فين نديرو لا بروغراماسيون ديال بوطون كيتي. دونك باش نبروغراميوه نقدروا نديرو 10 بوين كي سا فو دير لا فونتر غتفيرما، نقدروا نديرو 10 بوين هيد. اجي نجربو هاد لا بروبريتي هايد ونلونسيو ليكزيكسيون، بمعنى ان اون فوا نكليكي عليه لا فونتر ديالي غتولي انفيزيبل. ديماري ليكزيكسيون ديالي. دونك غنكليكي على هاد البوطون هذا، دونك لا فونتر تفرمات. والملاحظ ان لا فونتر تفرمات ولكن مازال لابليكاسيون اون كور ديكزيكسيون. دي فوا كنبغيو نكليكيو على واحد البوطون كيكون عندي بروجي فيه بليزيور فونتر، دي فوا تنبغيو نكليكيو على واحد البوطون نفيرميو جوست هذيك لا فونتر اللي حنا خدامين فيها. دونك كنخدمو ديك الساعه هاد لا ميثود هايد اللي هي اللي كتكلف كتكلف بلا فونتر اللي ما كتخليناش اننا كتفيرما، كتخلي لا فونتر انها تفيرما. دونك هي لا نوسيون هي كتخليها انفيزيبل، هي كتبقى شارجي في الميموار مي كتكون انفيزيبل، ولكن ماشي كتاريتي ليكزيكسيون ديال البروغرام ديالنا. غنحبس غنكليك على هاد اريتي باش عاد نحبس ليكزيكسيون ديال البروغرام ديالنا. دونك غنرد كومونتير. دونك باش نكومونتي سوفي انني نديرو انتصلاح سافو دير 10 بوين هيد مع اكزيكوتاج. غنقول له هنايا ابليكاسيون. دونك كيما شفتيو 10 بوين هيد ما كتفيرميش ليكزيكسيون ديال البروجي ديالكم ولا لابليكاسيون ديالكم. دونك غنجرب هنا ابليكاسيون بوين ونشوف اكزيت، ابليكاسيون بوين اكزيت بوين فيرب. دونك نجربو هادي. En général, ملي كتكون شي ابليكاسيون كيكون فيها بليزيور فونتر. 10 بوين هيد كتفيرمي يلاه لا فونتر اللي حنا فيها، ولكن دابا ابليكاسيون بوين اكزيت شنو كدير؟ لا انتبهتيو ان البروجي تحبسات ليكزيكسيون ديالو، صافو دير كتاريتي كاريمون لابليكاسيون ديالك. دونك هنا غنكرييو اون فونتر جديده باش ندوزو لاكزارسيس جديد. غنكريي فونتر جديده باش ندوزو ليكزارسيس جديد. نكليكي باليمين اجوتي. هنايا عندنا فورمولير ويندو، فورمولير ويندو. نكليكي على فورمولير ويندو. دونك هاد الفورمولير دونك كما كتشوفوا هنايا فورمولير ويندو فورم، غنسميه فورم
par exemple forme calcul, نسميه forme calcul ولا نسميه total. دونك غنمشي نكليكي على اجوتي. دونك كما كتشوفوا ها الفورمولير تسكريه. بغيت حتى نفس الحاجه هنا ندير لا ريفيرونس لا ديزينياسيون مي نزيد تحت منهم البري ولا كونتيتي. نقد نعاود لوبيراسيون، يعني نمشي نكري هنايا تي اكس تي، نقد نمشي نكري هنايا باغ اكزومبل تي اكس تي زون دو تكست كريي تكست بوكس، كليك على هادي باش نكريي تكست بوكس. نقد نديرها بالطريقه هادي، ولا نقد شنو ندير، نقد نديرها اترافير اون كوبي، نكوبي داكشي الاخر، نكوبي داكشي اللي عندي فورم ان هادوك لي زون دو تكست و لا زون دو تكست لي لابيل اللي درت فورم ان نقد نكوبيهم نكوليهم هنا باش نيفيتي لا ريبيتيسيون. ديما عن طريق كنترول سي باش نكوبي و كنترول في باش نكولي. نمشي دونك فهاد نحاول انني نمشي نكوبي هادشي، نكوبي كاع الكونتوني ديال هاد فورم ان. باش نكوبيه يسوفي انني نسيليكسيوني هادشي هذا كامل، كنترول سي ونمشي لفورم توتال كليكي عليه وندير كنترول في باش نكولي هادوك لي كومبوزون اللي عندي، باش نيفيتي انني نريبيتي هاد الترافاي اللي درت في لي زوطر. وهنا بنفس الطريقه غنمشي نكوبي هاد لي دو هادي لابيل مع لي زون دو تكست نكوليهم هنا. دونك هنا غنسمي هذا غنسميه quantité وهذا غنسميه prix. لا بغيت ندير لهم لالينيومون يسوفي انني نسيليكسيونيهم وندير لهم لالينيومون لا كوت لي بغيت. دونك هنايا هاد لي دو زون دو تكست هذا خصني نسميه شي سميه، نسميه تي اكس تي في نيم ديالو تي اكس تي. دونك نقلبو على نيم، ها هي نسميه تي اكس تي كونتيتي دونك هذا نسميه تي اكس تي بري تي اكس تي. نمشي غنحاول انه نزيد بروغراماسيون ديال الفيدي باش انه شنو يدير، باش يفيدي ميم لا كونتيتي هاد لا زون دو تكست وهاد لا زون دو تكست. دونك يسوفي انه نقولو تي اكس تي. دونك ديك البريفيكس كيعاوني حتى باش نقلب على لي زون دو تكست، يعني اون فوا نكتب تي اكس تي يعطيني كاع لي زون دو تكست اللي عندي. غنقول له تي اكس تي référence point texte égale une chaîne vide, txt désignation point texte égale une chaîne vide. نقول له txt prix point texte égale une chaîne vide. نفس الطريقة txt quantité point texte égale une chaîne zone. Donc lancer l'exécution. إلا انتبهنا دونك هنا l'exécution شنو داير l'exécution اللي دار لي l'exécution ديال الفورمولير الاول. نكليك على كيتي هنا في هاد لا كلاس اللي هي program.cs بروغرام سي شارب. هنا راه لورد ليكزيكسيون ديال لابليكاسيون ديالي شكون هي، هنا كنبريسيزي شكون هي لا فورم دو ديماراج باش يبدا. هنا غنقول له بدا لي بفورم، بغيت يبدا لي فورم توتال غنقول له نيو فورم توتال، بمعنى بغيت لورد ديال ليكزيكسيون اكزيكوتي لي ماشي فورم 1، بغيت دابا اكزيكوتي لي فورم توتال. فين كليكيت على program.cs غنكليكي على ديماري. دونك كما كتشوفوا دابا راه اكزيكوتا لي
لا دوزيام فورم ما اكزيكوتاش الاولى. نقد نعمر هادو دي فالور. دونك هنايا نحط اون فالور بور لا ريفيرونس، هنا ندير لا ديزينياسيون ديالي صافي، هنا ندير لا كونتيتي، هنا ندير البري. ونكليكي على بوطون فيدي كيما شفنا عندنا فيدي كيفيدي كاع لي زون دو تكست، و كيتي كي اريتي كي فيرمي لابليكاسيون. حنا مازال ما بروغرامينا هاد البوطون هذا، دونك شنو ندير؟ كليكي هنا، غنقول نكليكي على البوطون كيتي. دونك الا كان الهدف ديالنا انه يوقف كاريمون لابليكاسيون، غنديرو ابليكاسيون بوان اكزيت باش يوقف كاريمون لابليكاسيون. نكليكي على ديمار، غنكليكي جربنا ديجا بوطون فيدي، غنجربو دابا البوطون كيتي. دونك راه دار لاغي ديال لابليكاسيون ديالنا. دونك الهدف ديالي هنايا بغيت نزيد واحد البوطون سميتو توتال. دونك هنا نمشي نكليكي واحد بوطون اللي هو كالكولي ولا توتال. دونك هنا نكليكي على لا زون دو تكست ديالي، كونترول سي في، هنا عندي توتال. الهدف ديالي هو ان هنا يكالكولي توتال، يعني الكونتيتي في البري، غنسميها توتال. دونك هذا غنسميه تي اكس تي، غنسميه تي اكس تي توتال. بدلت لو تكست، دونك ماشي لو تكست اللي خاصني نبدل هنايا، لو تكست خصو يكون فيد، خصني نبدل لو نو. دونك هنا تي اكس تي توتال. غنزيد واحد البوطون واحد اخر، كونترول سي كونترول في. هاد البوطون هادو كنفضل كوبيي كولي لانه كتحافظي على الخاصيات ديال البوطون. دوك هنا فيدي، هاد النيم ديالو غنسميه بوطون، نسميه بوطون كالكول ولا بوطون توتال. دونك الهدف اون فوا نكليك على هاد البوطون هذا شنو غيدير؟ نبدلو لو تكست ديالو. لو تكست ديالو غنديرولو هو لو تكست سافو دير هاديك لا فالور اللي كتبان كايتيكات. لو تكست ديالو غنديرلو هنايا توتال. نكليك على هاد البوطون هذا، نمشي نكليك على البوطون. في هاد المرحله هادي شنو خاصني؟ نورمالمون خصني نريكوبيري لا فالور ديال لا زون دو تكست اللي هو الكونتيتي يعني ولا فالور، حيت خصني الهدف ديالي في هذيك لا زون دو تكست اللي هو توتال. في لا زون دو تكست اللي هو توتال يبان لي ياش لا كونتيتي اللي عندي ديال هاد البرودوي ملتيبليي فوا البري اللي عندي. يعني الا كانت عندي لا كونتيتي 30 والبري 10 غتبان لي هنا توتال 300. دونك غنكليك على بوطون توتال باش نبروغراميوه. دونك هنا اول حاجه غنحاول نريكوبيري لا فالور ديال لا كونتيتي. غنقول له كونتيتي ايغال تي اكس تي كونتيتي، ناخدو لا فالور ديالها بوان تكست، يعني لو تكست اللي كاين لا كونتيتي سافو دير لا فالور ديال لا كونتيتي. مي واخا لا كونتيتي هي نيميريك هنا كناخدوها، خديت شي فالور من اون شين من زون دو تكست، راني كناخدها سو فورم اون شين دو كاركتير، يعني شين دو كاركتير.
يعني شنو الهدف دابا في هاد الحاله ما بين شين كاركتر نيميريك؟ من شين كاركتر ما يمكنليش ندير عليها لي زوبيراسيون اريثميتيك. دونك عندي هنايا سافو دير الا بغيت ان هاد لا كونتيتي اللي هي سو فورما اون شين ندير عليها اوبيراسيون اريثميتيك ما يمكنش ما تخدمش، لان خصها باش دير ملتيبليكاسيون خصو يكونوا هادوك لي فالور نيميريك. دونك عندي هنا سترينغ نفس الحاجه بري ايغال تي اكس تي بري بوان تكست بوان بوان. عاوتاني غنقول له هنايا سترينغ شكون. دونك هنا غندير له الا خديت لا كونتيتي وخديت البري، دابا لا كونتيتي راه عندي سو فورم شين. ملي كنقول اون شين راه بحال لي لا كونتيتي عندي هكا سترينغ نسميها كيو تي او كتساوي 30. هاد 30 هادي ميمكنليش نقول له دابا بويسك انها سو فورما اون شين، يعني هاد لي شين هاد لي دوبل كوت راه كتعني ان كديليميتي اون شين كاركتر. سافو دير ان هاد لا فالور هادي راه شين، بمعنى ميمكنليش نقول له valeur int valeur égale quantité fois 70. علاش 70 راه valeur numérique ولكن quantité راها une chaîne. Donc là مشيت لهنا راه قال لي impossible d'appliquer aux opérants de type string، يعني حيت ميمكنلوش هو يدير la multiplication entre une chaîne de caractères et valeur numérique. لا بغيتي يدير لا multiplication خصها هادي تكون valeur numérique. دونك ولكن حنا لا كونتيتي ديجا حنا عندنا فيها لا فالور مي سو فورما شين دو كاركتير. دونك اول حاجه خصني نحولها لون فالور نيميريك. كندير نحولها نقول له انت اونتي نسميها كولون ايغال ا كونفيرت فونكسيون ديجا بريديفيني في سي شارب. شنو كدير؟ كتحول لي كونفيرت راه اون كلاس فيها لا فونكسيون تو انت. شنو كدير؟ كتعطيها لا شين دو كاركتير اللي بغيتي تحول. بغيتي كتعطيها لا شين دو كاركتير، شنو كدير هي غتحول لي هاد لا شين هادي فير نومبر اونتي. دونك عاوتاني غندير انت دابا بري ايغال كونفيرت لا كلاس اللي فيها لا فونكسيون تو انت، وممكن لي ندير تو دابل ولا شنو ما بغيت. دونك هنايا ونحدد ياش ناخد البري. نحاول ان البري نحولو لدوبل على اساس انه فيه دي فالور ما بين فيه الفيرغول باغ اكزومبل. دونك هنا غندير له دوبل وهنا غندير له بوان تو دابل على اساس انني البري ممكن ندير له فالور، ممكن لي ندير له فالور فيها الفيرغول. دونك هنا غندير بري حلي. دونك دابا هكا حولنا لا كونتيتي لون فالور نيميريك حطيناها في كيلو، وحولنا البري الفالور نيميريك حطيناها في بي. موراها لوبيراسيون اللي عندي عن نملتيبليي هاد لي دو فالور. غندير له هنايا دوبل نسمي فاريابل توتال ايغال دابا لا كونتيتي فوا البري عاد 12. علاش؟ لانهم نيميريك، هما دي فالور نيميريك ماشي دي شين د كاركتير. دونك توتال غيكون فيه لا كونتيتي فوا البري. دونك لحد الان درنا الكالكول توتال، مي هاد لا فالور اللي عندي خاصني نحطها في لا زون دو تكست توتال. يعني خصني نقول له تي اكس تي توتال بوان تكست ايغال ونعطيه لا فالور اللي بغيت اللي هي توتال كوم بوان. دونك توتال لانتبهتي وهنا قال لي ما يمكنش. علاش؟ لان هذه نفس حنا عاوتاني في نفس الحاجه. هذه دوبل كيفاش نحط فالور دوبل انافيكتيها لشي حاجه اللي هي اون شين د كاركتير. دونك خصني هذا نحولو لسترينغ. يسوفي هنايا باش نكونكاتيني افيك اون شين فيد. دونك بحال اللي هاد التوتال غيحولو لراسو اوتوماتيكمون لأون شين. دونك ملي غنزيدو على شين فيد راني ما زدت والو في لافان في الريزولتا. دونك هكا غيتحول توتال لأون شين بهاد الطريقه. ديما الا كانت شي فالور نيميريك بغيت نحولها شين يسوفي انني نكونكاتينيها مع اون شين فيد. دونك غنافيكتيها التكست ديالي. دونك دوبل توتال كيساوي لا كونتيتي فوا البري. دونك دابا قبطنا التوتال حولنا اون شين د كاركتير وحطيناه في لا زون دو تكست توتال. نحاولو نونسيو ليكزيكسيون.
Donc هنايا نكتب une valeur pour la référence. Donc ندير بحال دابا R01 la désignation clavier la quantité 10 le prix 30 نكليكي على total. Donc عوضني ياش la quantité multipliée fois le prix. Donc d'abord حنا التوتال درنا توتال درنا كالكول ديال التوتال وقبطنا التوتال حولناه لون شين دو كاركتير وحطيناه في لا زون دو تكست توتال. دونك دابا غنخليو ديك البوطون فيدي يفيدي ميم توتال هذاك التوتال اللي كالكولينا حتى هو يفيديه. دونك غنقولو تي اكس تي توتال بوان تكست ايكال اون شين فيد بوان فيرغول لونسي ديمار. في هذه المرحلة هذه غنحاول ندخل دابا اون فالور بور لا ريفيرونس اون فالور بور لا ديزينياسيون نسميها D1 la quantité et le prix. ونحاول نكليكي دابا على توتال. دونك ها هو عطاني توتال. نكليكي على فيدي باش يفيدي لي زون دو تكست كاملين. نكليكي على كيتي باش يفيرمي لابليكاسيون. موراها غنحاولو دابا نكريو واحد الفورمولير جديد نديرلو نوفو اجوتي فورمولير ويندو. ها هو فورمولير ويندو غنسميه دابا forme inscription. Inscription. Ah ouais. غنمشي نكليكي على البوطون اجوتي باش يتكري. دونك الفورمولير ها هو جا. في هاد المرحلة غنحاول نمشي ندير كوبي كولي من هاد الفورمولير توتال. ندير كونترول سي ونمشي لفورم انسكريبسيون ندير كونترول في. دونك هنايا غنسمي هاد لا ريفيرونس غنوليها باغ اكزومبل نون ديال شي étudiant. هنا نديرلو نون. هنا prénom. دونك هنا ندير باغ اكزومبل لا فيل. في هاد المرحلة غنسوبريمي هادو بجوج. لا فيل انا بغيت هنا يكون عندي ليست ديرولونت فيها لا ليست ديال لي فيل اون ليست دي فيل. دونك غنحاول هادي بغيتها تكون عندي اوليو باش تكون عندي زون دو تكست بغيتها تكون عندي اون ليست ديرولونت فيها لا ليست ديال لي فيل. غنمشي نكليك على نو هنايا. دونك ديجا هذا سميتو تي اكس تي ريفيرونس غنمشي نبدلو لو نون ديالو غنوليه تي اكس تي. غنوليه تي اكس تي نيم تي اكس تي نو. هنا تي اكس تي نو هذا تي اكس تي برينون. دونك هنا فيل غنوليها دابا عندي هنا اون زون دو تكست. عندي هنا اون زون دو تكست ما نديرش زون دو تكست عندي اون سيليكت. دونك هنا نمشي نقلب على كومبو بوكس. كومبو بوكس هذا كليكي ونكليسيه. هاد الكومبو دابا نحاولو نلونسيو ليكزيكسيون نشوفو شنو يقدر يعطينا بعد هادشي. دونك كما كتشوفو تلونسالي الفورمولير القديم بنفس الطريقه. ماشي هذا هو الفورمولير اللي بغيتو يتيكزيكوتا. بغيت الفورمولير اللي يتيكزيكوتا هو هاد فورم انسكريبسيون. دونك يسوفي انني نمشي للبروغرام.cs هادي وهنا نسميه فورم انسكريبسيون. هنا نقولو لور ديال ليكزيكسيون ديال لابليكاسيون ديالي لونسي لي هاد لا فورم ديال انسكريبسيون ونكليك على ديمار. دونك هنا هاد نو
دونك هنا النون عندي باغ اكزومبل نكتب علي، نون نكتب بن علي. مي كما كتشوف لا فيل خاويه. دونك انا خاصني هاد كيف تبان لي، كيف تشارجا لي هاد لا فونتر، تبان لي هاد لا ليست هادي عامره. دونك هذا نشوفوا شنو هي الطريقه كي ندير نعمر اون ليست دو رولاند. دونك هادي كيفاش نعمرها. غنبداو قبل من هاد ليكزارسيس هذا غنمشي ندير سوبريمي هادشي، وهذا غنسميه هنا فيل. هنا عندي فيل باش نشوفوا كيفاش. ومن هنا هذا نديرلو فيل باس على اساس ان فيه ليست دو فيل. وهنا عندي واحد البوطون اجوتي، ها هو نكليكي على هذا البوطون هذا، نكليسي هنا. دونك هذا البوطون شنو الهدف من هذا البوطون؟ اون فوا نكليكي على هذا البوطون هذا، هاد لا فالور اللي عندي هنا في هاد لا زون دو تكست الاول تاجوتا لي في هاد السيليكت هادي. دونك غنمشي البوطون سميه اجوتي، لو تكست ديالو ديتو اجوتي، مي هو مازال لو نون ديالو هو بوطون 1. نمشي نبدل له النون ديالو لا بغيتو. دونك انا نسميه بوطون اجوتي. نكليك على هاد البوطون هذا، نكليك على هاد البوطون. الهدف هو انه اون فوا نكليك على هاد البوطون لا فالور اللي عندي في هاد لا زون دو تكست تزاد لي في هاد الكومبو هذا. دونك غنمشي هنا غنمشي لا زون دو تكست ديجا نبدلو لو نون ديالو، غنسميه دابا تي اكس تي فيل، نسميه تي اكس تي فيل. غنكليكي على هاد البوطون اجوتي. دونك ديجا الا بغيت ناجوتي شي حاجه في اون سيليكت، هذيك سيليكت دابا باغ ديفو راه سميتها كومبو بوكس 1، لو نون ديالها هنا عندها بوين ايتمز. بوين ايتمز هو لا ليست ديال زيليمون اللي كاينين، لا ليست دي زيليمون اللي كاينين في الكومبو في لا ليست. دونك بوين اد فونكسيون بري ديفيني كتمكنني انني ناجوتي شنو ما بغيت. دابا انا اون فوا نكليكي على هذاك البوطون بغيت اجوتي ليه لا فيل فاس، لونسي ليكزيكسيون. دونك نكليك على دابا دي فوا هنا مكاين والو في لا ليست، نكليك على اجوتي. شنو اجوتا لي؟ كليكيت على اجوتي، اجوتا فاس. كليكي عاوتاني على اجوتي، اجوتا فاس. اون فوا نكليكي اي اجوتي اون اوتر فوا سي فاس. دونك هنايا غنمشي اريتي ليكزيكسيون ديالي. انا ما بغيتوش اشاك فوا اجوتي لي لو مو فاس، بغيت اجوتي لي لو كونتوني ديال لا زون دو تكست الاول. يعني نقدر نديرو هنايا string vil égal text box ولا txt vil لا زون دو تكست الاول بوين تكست، ça veut dire لا فالور اللي كاينه في لا زون دو تكست الاول حطيتها في اون شين دو كاركتير، موراها ديك لا فالور هي اللي ناجوتيها في السيليكت ديالي. اكزيكوت. دونك هنا شنو عندي؟ دونك لا فيل غنكتب هنا فاز، دوك لا اجوتي، شوفوا ها هي اجوتات. غنمشي نكتب هنا كازا، غنكليك على اجوتي، ها هي اجوتات. نكتب اون اوتر فيل مكناس، نكليك على اجوتي، ها هي اجوتات. اريتي هذا. غنمشي لفورم انسكريبسيون. لوبجيكتيف هو انه الا كان هاد الكومبو ابري لوبيراسيون ديال لاجو من بعد ما ياجوتي لا فيل، من الافضل انه يدير لي يفيدي لي هاد لا زون دو تكست هذا. دونك هنا غنكليك على اجوتي. من بعد ما ناجوتي لا فيل شنو غنمشي ندير؟ غنقول له تي اكس تي فيل بوين تكست ايغال شين فيد، ونمشي ليكزيكوتي. دونك نحاول نكتب دابا، نكتب فاس من داك لا اجوتي. شوفوا هنا ها هو، وهنا دفيدات. نمشي ندير كازا اجوتي، ها هي تاجوتات. غنحبس
l'exécution. دونك الا مشيت غنحاول نيكزيكوتي اون اوتر فوا، غنكتب دابا فاس باش نشوفو اجوتي اجوتات. هاي نمشي نديك على اجوتي عاوتاني، شوف اجوتا لي واحد لين خاويه، لان هنا ما الا كانت لا فيل نون مونسيوني في هاد لا زون دو تكست هذا ما عنديلاش ناجوتيها. سافو دير الا كانت لو تكست لا فيل خاويه فيد ما تاجوتاش هنا باش ما نطيحش في هاد الحاله ديال كومبو فيه un élément vide. Donc il suffit انني ندير التست ديالي if ville égale à chaîne vide. الا كانت ville différent de zone de texte، الا كانت la ville différent de la zone de texte، عاد ديك الساعه نمشي ناجوتيها. الا كانت لا فيل، اما الا كانت لا فيل égale à zone de texte ما ناجوتيهاش. غنحاول ندير واحد التجربه، غندير فاس اجوتي فاست اجوتات. دابا غيان هنا عندك لا اجوتي، نشوف ما تاجوتاتش. نكتب دابا ناس عندك لا اجوتي تاجوتات، غيان اجوتي ما تاجوتاتش. دونك دابا هنا الا كانت لا فالور دو فيل كتساوي شين فيد راها ما تاجوتاش، اما الا كانت ديفيرون دو شين فيد عاد تاجوتا. دونك نوقف ليكزيكسيون في نفس البلاصه. بغيتو هنا في هاد الحاله الثانيه ديال ملي تكون لا زون دو تكست خاويه، بغيتو افيشي لي بواط دو ديالوغ تقول لها سيدي راه لا زون دو تكست راها فيد. دونك هنا نسيفي نكليك على بوطون اجوتي باش نبروغرامي، غنقول له الز، غنقول له ميساج بوكس بوين افيشي لي بواط دو ديالوغ. وهاد البواط ديالوغ غنقول له هنايا، غنقول له ياش انه راه لو شون فيل اوبليغاتوار وهكا غيافيشي لي بواط ديالوغ فيها. نلانسي ليكزيكسيون نوفو. دونك نخليها فيد اجوتي، نخلي شون فيل راه اوبليغاتوار. دونك لاجو راه متزادش، نكتب اون اوتر فالور فاس اجوتي، هنا هي تزادت. دونك دابا فيد اجوتي شون اوبليغاتوار. غنوقف ليكزيكسيون. دونك غندير اون اوتر بوطون. هاد البوطون هذا شنو غيدير؟ غندير بوطون واحد اخر كونترول سي كونترول في. هاد البوطون غنسميه انديس، لا فالور ديالو هنا غنقول له انديس. غنمشي غنمشي لو نون ديالو غنسميه بوطون انديس. لو نون ديالو غنسميه بوطون، لا خصني نسيليكسيوني هذا. دونك هنا بوطون انديس، بوطون انديس. الهدف ديالي اول فالور كتكون عندي في هاد لا ليست، شاك فالور كاينه في السيليكت عندها لانديس خاص بها. بمعنى انا عندي دابا فاس عندك على ماشي انديس ناجوتيها. دونك هي فاس. دابا فاس هي اول اليمون عندي في السيليكت، لانديس ديالها باغ ديفو هو زيرو. غنزيد اون اوتر بيل كازا اجوتي شحال هي الثانيه. دونك فاس لانديس ديالها هي زيرو، كازا لانديس ديالها هي واحد. دونك يعني اول وحده ديما كتبدا بزيرو، الثانيه واحد. نحبس ليكزيكسيون. الهدف من هاد لا فونكسيون ان في هاد الهدف من هاد البوطون انني اون فوا نسيليكسيوني كازا ونكليكي على انديس غي افيشي لي شحال الانديس ديال كازا هو واحد، لانها ليليمون الثاني في لا ليست. دونك لا سيليكسيونيت فاس وكليكيت على انديس غيعطيني زيرو. اريتي ليكزيكسيون، كليكي على انديس. دونك هنا غنقول له تي اكس تي، غنقول له كومبو بوكس 1 لان الكومبو لا ليست ديغولونت مازال مسمينها بوين. كاينه لا فونكسيون سيليكتد
اندكس كتعطيني الانديس ديال ليليمون اللي هو سيليكسيون. ملي كنقولوا انديس حنا كنهضروا على اون فالور نيميريك، غنديرو انت هكا انديس ايغال c'est le combo box 1 point, ça veut dire داكشي اللي ليتيليزاتور مسيليكسيونيه لا فالور l'indice ديال ليليمون اللي مسيليكسيونيه ليتيليزاتور. دونك عندي دابا هنا ميساج بوكس بوين شو غنقول له انديس، نقول له افيشي لي une chaîne indice juste à côté concaténé avec la valeur de le variable اللي هو indice. execute. Donc نحاول ajouter des villes هنا فاس ajouter تازا ajouter شوف فاس تازا كليك على تازا ونكليك على انديس ثاني واحد لان تازا هي لا دوزيام فاس انديس ثاني زيرو. غندير واحد البوطون واحد اخر نرجع لفورم انسكريبسيون ندير واحد البوطون واحد اخر هنا دونك كونترول سي كونترول في هنا نسميه ان بي نسميه نديرو هنايا ان بي nombre de villes ان بي ville. دونك هذاك البوطون غنمشي هنا نسميه غنمشي ان بي ville. لو نون ديال البوطون غنسميه بوطون ان بي في. دونك دو كليك على هذا الهدف من هذا البوطون هذا. اون فوا نكليك على هذا البوطون غيقول لي العدد ديال لي زيليمون اللي عندي في السيليكت ديالي اللي عندي في الكومبو. نكليك على هذا البوطون هذا. دونك نحاول عندي اون فاريابل حيت العدد غيكون ديما اون فالور نيميريك غتكون اونتيي. دونك انت ان بي فيل égal à combo box 1 point items point كما كتشوفوا كاينه لا فونكسيون كونت. دونك غندير كونت سافو عطيني العدد ديال لي زيليمون اللي كاينين موراها ميساج بوكس بوين شو نقول له افيشي ان بي فيل juste à côté la valeur ديال NB ville. دونك هنا ناجوتي نكليكي دابا على NB ville نومبر دو فيل كيساوي زيرو. علاش؟ لان لا ليست راها خاويه. نكتب هنايا فاس ajouter نكتب تازا ajouter نبك على دابا عندي دو زيليمون كليك على ان بي فيل قال لي نومبر دو فيل كيساوي جوج. نوقف اكسيكيوشن. بغيت اوتر بوطون غنسميه فيل. غنمشي بوطون التكست ديالو غنسميه دابا هنا بغيت البوطون اون فوا نكليك عليه يافيشي لي ماشي لانديس ديال لا فيل سيليكسيوني يافيشي لي لا فيل اللي هي سيليكسيوني. يعني الا كنت مسيليكسيوني فاس ماشي يعطيني لانديس ديالها هي زيرو ولا يعطيني فاس يعطيني لا فيل. دونك غنمشي نكليكي على بوطون غنمشي نسميه هذا البوطون هذا غنسميه بوطون نسميه فيل ولا كليك على هاد الفيل. نحاول نجرب واحد نقول له سترينغ هكا فيل ايغال كومبو بوكس 1. هنا لا لاحظنا نلقاو تكست ديجا كاين تكست. نجربو هاد التكست نشوفو شنو عطاتنا التكست شنو عطاتنا
texte. Texte عطينا la valeur اللي sélectionnée في الكومبو. La valeur اللي sélectionnée. دوك موراها يعني ça veut dire الا كنت مسيليكسيوني تازا يعطيني تازا. دوك غنمشي ندير هنا ميساج بوكس. ميساج بوكس بوان شير ونقول له ville égale concaténé avec ville. Point virgule à la fin. Démarre. Donc هنا غنمشي غنكليكي غندخل شي فيل هنايا غندير باغ اكزومبل فاس اجوتي ندخل هنا تازا اجوتي هما عندي دو زيليمون غنسيليكسيوني تازا باغ اكزومبل غنبك لا فيل دونك نخلي لا فيل ايكالا تازا غنمشي نكليكي بغيتي نوتر بوطون كنترول سي كنترول في هنا هاد البوطون الهدف منه هو يفيدي لا ليست دي غولونغ ديالنا يفيديها دونك غنسميه فيدي والهدف هو انه يفيدي لا ليست صافو دير لي فيل لي بريديفيني عندي في لا ليست يزولهم دونك غنمشي نعطيه شي سميه دونك غنسميه بوطون فيدي ها هو بوطون فيدي فيدي هكا كليكي دونك هنا غنقول له كومبو بوكس 1 بوان ايتمز ايتمز صافو دير خصني ندوز لابد بالعدد لي زيليمون اللي كاينين بوان وهنا عندي كما كتشوف كلير غنجربو هاد لا ميثود كلير دونك هنايا ها هي بوان فيرغول غندخل دي فيل هنا فاس اجوتي تازا اجوتي نمشي هنا نبك على فيل نبك على فيدي شوفوا شنو عطاني هي لي فيل راهم مشاو ناجوتي دابا شي اليمون هنا فاس اجوتي دونك تفيدي لي زيليمون اللي كاين دونك عندي نوتر بوطون هنايا كنترول سي كنترول في غنسميه هاد البوطون غنسميه سوبريمي سوبريمي والبوطون غنسميه حتى هو بوطون سوبريمي ها هو نكليك على الهدف من هذا البوطون هذا الا كنت مسيليكسيوني بحال دابا الهدف من هذا البوطون في الديبار هو نسوبريمي ليليمون اللي في لا بوزيسيون زيرو اول اليمون عندي في لا ليست ديالي غنكليك عليها دونك هنا عندي كومبو بوكس 1 بوان ديما ملي كنهضر على لي زيليمون خصني ندوز ديما على ايتمز بوان سوبريسيون ريموف ات شكون الاول وشكون هو الاول هو الانديس ديالو الزيرو الاول هو الانديس ديالو الانديس ديال الاول هو زيرو غنكليكي على ديماري دونك هنا غناجوتي دي زيليمون هنا غنقول له فيل 1 اجوتي فيل 2 اجوتي دونك انا غنمشي نكليكي على شوفوا عندي جوج ديال عندي في 1 و في 2 كليك على سوبريمي شوف دونك في 1 شكون هو دابا اللي في لانديس كانت في عندنا هي اللي في لانديس زيرو ملي بكت على سوبريمات دابا في 2 هي اللي في لانديس زيرو يعني دابا لا كليكيت على سوبريمي في 2 لا كليكيت على سوبريمي في 2 خاصها سوبريما ما كليكيتش عليها دونك هي في 2 سوبريمات دونك غنمشي بغيت نديرو اون اوتر بوطون نسميه حتى هو سوبريمي كنترول سي في
سوبريمي ها هو. ولكن هذا البوطون هذا اون فوا نكليكي عليه شنو يدير؟ يسوبريمي ليليمون اللي مسيليكسيوني، يسوبريمي ليليمون اللي هو مسيليكسيوني. نسميه انا سوبريمي فيل. دونك هنا نمشي نكليكي على هذا البوطون. دونك ديجا باش نسوبريمي شي اليمون كنعرفو ديك لا فونكسيون اللي هي نقولو ايتم بوين ريموف ات. مي هاد المره ماشي لانديس زيرو، خصني نعرف لانديس ديال ليليمون لي سيليكسيوني، لانديس ديال ليليمون لي سيليكسيوني. دونك اول حاجه غنقولو انت انديس ايغال كومبو بوكس 1 بوين ايتمز بوين ياش ايتمز. لا خصني لانديس ديال ليليمون لي سيليكسيوني، يعني بوين سيليكتد اندكس، يعني لانديس ديال ليليمون لي سيليكسيوني. حتى شوف انديس يسوفي انني هاد ريموف ات نعطيها ياش انديس، نعطيها انديس. غنمشي نيكزيكوتي ديمار. ندير هنايا v1 اجوتي v2 اجوتي v3 اجوتي. دونك الا مشيت سيليكسيوني باغ اكزومبل v2 وبوكس على سوبريمي فيل، شنو وقع؟ v2 سوبريمي، يعني ليليمون اللي سيليكسيوني هو اللي كيتسوبريما من لا ليست. اشاك فوا تنيكزيكوتي خاصني نعمر هاد لا ليست. انا بغيت في الديبار يعني لور دو شارجمون دو لا فونيتر، ملي تجي لا فونيتر تبان تعمر هادي بدي فالور باغ ديفو بدي فيل باغ ديفو. انا نحبس ليكزيكسيون، غنكليكي دو فوا هنايا، غنمشي نقولو كومبو. يعني هنا شنو قلتلو؟ في لا فورم انسكريبسيون ولاو، يعني في الشارجمون ديال لا فورم انسكريبسيون. وباش انني نكلي نبروغرامي هاد البوطون هذا يسوفي ان ديك لا فورم لا فونيتر اللي خدام عليها ندير فيها دو كليك هو يعطيني لا فونكسيون. دونك هنايا في الشارجمون لور دو شارجمون ديال لا فورم غنقول له كومبو بوكس 1 بوين كومبو بوكس 1 بوين ياش شنو غنقول له ايتمز بوين نجربو اد ونعطيه لي فيد اللي بغيت باغ ديفو يبانو لي، نكتبلو هنا فاس. دونك نعاود نفس لوبيراسيون اوطون دو فوا اد، نديرلو هنا كازا عاوتاني اد باغ اكزومبل كازا وندير لونسي ليكزيكسيون. دونك نجي نشوفو هنا لا ليست شنو فيها، يعني اي حاجه بغيتها دار في الشارجمون دو لا فونيتر ديالي يسوفي انني نكليك على لا فورم ديالي دو فوا وهي تخدم. نحبس ليكزيكسيون. غنحاول نكريي هنا une autre formulaire. هنا ندير nouveau ajouter là cliquer ajouter formulaire window نسميها form list نكليك على ajouter. غنمشي ديك form inscription نسيليكسيوني les éléments ديالي كاملين ونمشي لفورم ليست ديالي كونترول في. هاد الخدمه اللي درنا على سيليكت بغيت نعاودها على ليست بوكس. هادي كومبو غنسوبريمي هاد ليليمون كومبو وغنعوضو باش بليست، نعوضو بليست. نكليك على ليست بوكس، ها هي نمشي هنا هاي الفرق. دونك ليست يكون فيها واحد العدد ديال لي زيليمون فيزيبل باغ ديفو، ماشي اليمون واحد. يعني يمكن لي باغمي ديك لي زيليمون اللي هما فيزيبل نسيليكسيوني اللي بغيت. غنشوفو واش كاين شي فرق فاش في التريتمون ديال ليست بوكس ديالنا. نبداو بالبوطون اجوتي. دونك البوطون اجوتي
باش نربحو شويه ديال الوقت غنمشي هاد كومبو. شنو هي التريتمون اللي عنده هنايا في اجوتي؟ اجي كوبيها، نمشي لفورم ليست، بوطون اجوتي، كوليه. اجي نشوف دابا حنا ما عندناش كومبو بوكس. شنو عندنا دابا؟ عندنا ليست بوكس. ليست بوكس عندنا ليست بوكس ها هي. بمعنى غنريكوبيرو لا فالور اللي في لا زون دو تكست الاول. الا كانت لا فالور اللي في لا زون دو تكست فيل ديفيرون دو شاك فيل، سافو دير كتبنا شي حاجه في ديك لا فيل، شنو قلنا له؟ اجوتي لي هاد لا فيل فين؟ في الليست بوكس. موراها قلت له تي اكس تي فيل تكست، يعني فيدي لي ديك لا زون دو تكست الاول. موراها قلت له الا كانت لا فيل كتساوي شان فيد، قلت له افيشي لي اون بواط دو ديالوغ، قول لي انه راه شون اوبليغاتوار ديال فيل. دونك نحاول لونسي ليكزيكسيون، نجربو اجوتي ديمار. شنو عطاني؟ عطاني لا فورم الاولى ماشي هي اللي بغيت. غنمشي لهنا غنقول له فورم ليست، ها هي فورم ليست، ها هي اكزيكوت. دونك نحاول ندخل هنا شي فيل في 1 اجوتي. يعني هنا كيبان لي بزاف بليزيور اليمون على فوا. اجوتي في 3 اجوتي. دونك هكا يعني اجوتي نفس التريتمون اللي خدامه على سيليكت، لي ميم ميثود اللي كيخدموا على كومبو، هما نفسهم تيخدموا على سيليكت. نجربو دابا اون اوتر بوطون. نمشيو دابا فورم انسكريبسيون، نكليك على انديس، وغناخد لا بروغراماسيون ديال بوطون انديس. غنمشي لليست، نمشي لانديس، كونترول في. شنو الهدف من انديس؟ انه ديك سيليكتد اندكس ليليمون اللي هو سيليكسيوني بغيت نريكوبيري لانديس ديالو، مي هاد المره في اون ليست بوكس. هاهي بوان سيليكتد اندكس. دونك حنا خدينا لانديس ديال ليليمون اللي سيليكسيوني، ليست بوكس 1 بوان سيليكتد اندكس. موراها ديك لا فالور اللي ديال ليليمون اللي سيليكسيوني افيشيناها في اون بواط دو ديالوغ. لونسي ليكزيكسيون، نعمر لا ليست ديالي في 1 اجوتي، في 2 اجوتي، نكليكي على جوج وغنكليكي على انديس. قال لي لانديس ديالها واحد، علاش؟ لان في 1 لانديس ديالها هي 0 و في 2 لانديس ديالها هو واحد. يعني سيليكتد اندكس كتعطينا لانديس ديال لي زيلمون اللي سيليكسيوني سوا في اون ليست ولا في كومبو بوكس، يعني في لي دو زوبجي ولا في لي دو كومبوزون راه خدام. دونك غنمشي لفورم توتال، نمشي لفورم ليست، غنحاول ان نومبر دو فيل ناخد الكود ديال ديك لا نومبر دو فيل، كونترول سي، وغنمشي فين؟ فورم ليست نومبر دو فيل ونكول. دوك هنا كومبو بوكس 1 بوان ايتمز بوان كونت كتعطينا العدد دي زيليمون. هنا غنديرو ليست، هنا غنديرو ليست بوكس 1 بوان ايتمز بوان كونت، سافو دير العدد ديال لي زيليمون اللي كاينين في لا ليست ديالي. نجربو واش باغاي بالنسبه لهم بجوج. عندي هنا في 1 اجوتي، في 2 اجوتي، دوك لا ام بي فيل قال لي نومبر دو فيل كيساوي جوج، يعني نفس لا فونكسيون خدامه سوا لا ليست ولا الكومبو. ندوزو لوطر، هادي فيل، البوطون فيل هذا كيعطينا لا فيل اللي سيليكسيوني فين؟ في سيليكت. ندير لها اون كوبي كولي، غنمشي لا ليست ديالي فورم ليست، ها هي كليكي على فيل. دونك هنا الهدف ديال دابا انا مبقاش عندي كومبو، دونك هنا عندنا ليست، غنقول له ليست بوكس 1 ها هي بوان تكست. سافو دير لو تكست اللي سيليكسيوني، سافو دير لا فيل اللي سيليكسيوني في الليست غنحطها فيل وموراها غنافيشيها نبكلا اكزيكوتي. دونك هنا عندي فيل في 1 اجوتي
V2 ajouter, V3 ajouter. غنمشي نكليك على فيل، معطاني غيان، علاش؟ لانني ما سيليكسيونيت حتى شي حاجه. غنسيليكسيوني اون فيل، دونك فيل ايكال في 3، نسيليكسيوني هادي فيل ايكال في 1. دونك لا فونكسيون خدامه بنفس الطريقه. غنمشي لفيدي، كوبيلا الكود ديالها بوان ايتمز بوان كلير كومبو بوكس 1 بوان ايتمز بوان كلير. شنو كدير؟ كتفيدي اون سيليكت، كتفيدي كومبو بوكس. دونك غنجربو نفس لا فونكسيون، كونترول في كومبو بوكس 1، ما بقاش عندنا كومبو بوكس 1، دونك غتولات دابا اون ليست بوكس 1 بوان ايتمز بوان كلير. نشوفوها شنو كدير. دونك نحاول ناجوتي دي زيليمون. V1 ajouter, V2 ajouter, كليك على فيدي. دونك ديجا لا ليست فيدات يعني. دونك ايتمز كلير كتفيدي حتى لي كومبوزون فين؟ في اون ليست ديرولا. دونك غنمشي انسكريبسيون، كليك على بوطون سوبريم. دونك هنا لا فونكسيون remove at، يعني لا فونكسيون remove at كنعطيوها الانديس ديال ليليمون لي سيليكسيوني. شنو كدير؟ كتسوبريمي هذاك ليليمون. دونك غنمشي للفورم، غنمشي فورم ليست، غنمشي بوطون سوبريمي، غنرومبلاسي جوست السميه ديال سيليكت باش بالليست بوكس ديالي، ها هو بوان ايتم بوان ريموف ات اكزيكيوت. دونك هنا غنمشي نقولو ajouter des éléments, V1 ajouter, V2 ajouter. Clique là, supprime. Normalement, supprimer les données au move at 0. Ça veut dire que supprimer l'élément, il la position 0. On clique là, supprime, supprimation. Donc d'abord, je vois l'élément, il la position 0, ou V2. Clique là, supprime, supprimation. يعني remove at fonction prédéfinie déjà. كتعطيها l'indice ديال l'élément اللي بغيتي تسوبريميه وهي كتسوبريمي quel que soit في une combo ولا في une liste. غنمشي سوبريمي فيل. الهدف من هاد لا ميثود هادي هو اننا كنا باغيين نسوبريميو ياش l'élément اللي مسيليكسيوني، ça veut dire la ville اللي حنا سيليكسيونينا فين؟ في الليست. دونك ديجا خصني نريكوبيري l'indice ديال l'élément اللي سيليكسيوني. سيليكت الاندكس غتعطيني l'indice ديال l'élément اللي سيليكسيوني، وهنا غنقولو list box 1 بوان remove at indice، يعني داك l'élément اللي في l'indice اللي هو باغ اكزومبل الا كان سيليكت اندكس هو جوج، دوك يعني indice غتكون كتساوي جوج، غتقول له remove at 2، ça veut dire supprimer l'élément اللي في la position 2. نمشي نلونسيو l'exécution. نحاولو ناجوتيو هنا دي فيل V1 ajouter, V2 ajouter, V3 ajouter. شنو خاصنا؟ غنكليكي على V2 supprimer ville supprimer. دونك لا فيل اللي سيليكسيوني هي اللي كتمسح supprimer supprimer. نرجعو لفورم ليست. كنا قبل فين؟ في فورم انسكريبسيون كنا قلنا له الشارجمون ديال لا فونيتر الكومبو يبان لي عامر دي فيل باغ ديفو او ليو باش اشاك فوا اجوتي دي فيل. دونك نقد شنو درنا؟ قلنا لا بغيت شي حاجه دار في الشارجمون ديال لا فونيتر اي سوفي انني نكليك على الفورمولير دو فوا ونكتب الكود اللي يمكنني انني نعمر الكومبو ديالي. دونك هاد الكود غنديرلو كوبي كولي وغنمشي لا ليست ديالي كليك على الفورمولير دو فوا وندير نفس الكود غير نزول الكومبو بوكس وغنديرلو ليست بوكس 1 list box 1 comme yes. Donc قلت له lors du chargement de la fenêtre forme list chargement là ou ديالها قلت له ajouter فاس ajouter كذا ajouter 16 démarre. دونك هنا غنمشي ها هنا كنشوفوا ان هاد لي فيل بانوا لي باغ ديفو. حبس
l'exécution. يعني التريتمون ديال اون ليست ديرولونت كتكون بنفس الطريقه ديالاش ديال ياش ديال كومبو بوكس. غنكريي نوتر فورمولير، اجوتي فورمولير ويندو، وغنسميه دابا فورم، نسميه فورم دات اجوتي. هنا عندي لابيل ها هي، هاد لابيل غنسميها دات نيسونس دو بوين، نشونجي ستيل ديال الكتابة، وهنا عندي لا دات. كاين واحد الكومبوزون كي ريبريزونت لي دات اللي هو دات تايم بيكر، هاو دات تايم بيك كما كتشوفوا لا دات ها هي. دونك هنا لا دات عندها دي فورم دافيشاج. دونك هنا دونك كاين الفورما ديالها هي فورما لون. دونك غنمشي نكليك، نقدر نبريسيزي انها شورت، ولا نقدر نبريسيزي انها يبان لي غير لي زور ولا كاستم. دونك هنا نقدروا نقولوا له شورت هي اللي متداوله بزاف. دونك غنمشي نكليكي، غنحاول ندير اون زون دو اون بوطون، ندير بوطون هنايا، نسميه افيشي لا دات. انا هي سوفي ديك لا دات اللي مسيليكسيوني لي في هاد لوبجي دات بغيتها تبان لي في واحد البواط دو ديالوغ. نمشي هنايا نديرو افيشي لا دات، نكليك على هاد البوطون هادي. لا دات ديالي الكومبوزون سميتو دات تايم بيكر، يعني هنا نقولو لا بغيت لاخر فالور ديالو بوين. راه عندنا هنايا كما كتشوفو فاليو، نقدر نريكوبيري لا فالور ديالو، مي لا بغيت نريكوبيرها سو فورم اون شين دو كاركتير باش يكون بامكاني انني نافيشيها، غنقولو بوين تو سترينغ. وشنو عندي؟ غنقولو سترينغ دات ايكال. دونك هاد لا دات غنمشي نافيشيها. دونك غنقولو ميساج بوكس بوين شو، ونقولو دات، وندير بوين فيرغول على fin اكزيكوتي. نفس الحاجة خاصني نمشي للبروغرام ونقولو فورم، بغيت نكزيكوتي دابا فورم دات، لونسي ليكزيكوسيون. فورم داتا كانت غلط في التسمية، بإمكاننا نكليكيو على F2 ونبدلو لها السمية. دونك فورم دات وي. دونك هنا قلنا له فورم دات، لونسي ليكزيكوسيون. دونك نسيليكسيوني نمشي نعزل اون دات، نمشي نكليكي على افيشي دات. دونك هو عطاني لافيشاج ديال لا دات، مي عطاها لي سو فورما ياش دات اي اور. كليكي على اوكي. دونك غنحاول نخدم واحد البروبريتي، نحدد له لا فورم اللي بغيت لا دات نريكوبيري عليها. هنا كاينه تو شيرت دات، بغيت انا غير لا دات سترينغ، تو شيرت دات سترينغ. دونك ميثود بري ديفيني كتمكنني انني نريكوبيري لا دات سو فورما شيرت ديجا، يعني تبان لي غير لا دات اي ما يبانليش لو طون تايم، ما يبانليش. غنمشي نباك لا ديمار، كنكليكي على هنا. دونك عطاني 4/5/2020، نمشي نعزلو شي دات، ها هو عطاني لا دات اللي بغيت.
ندير une autre fenêtre, cliquer une autre fenêtre, ajouter, forme, ajouter, forme, formulaire window, هيا cliquez عليها. Donc clique, نسميه forme radio bouton. Ajoute. ندير هنا label, ندير label, نسميها genre, ندير radio bouton, ندير radio bouton. Voilà. La deuxième radio bouton. On a ندير masculin. On a ندير féminin. On dit un bouton. Bouton. Affiche. cliquez على البوطون. شنو الهدف؟ الهدف من هذا البوطون هذا هو نعرف شكون هو. نكليكي على افيش يقول لي شكون هو لي كوشي، واش لي كوشي هو ماسكولين ولا اللي مسيليكسيوني هو فيمينين. نفو شكون هو، حيت غيكون واحد باغمي هاد لي دو هو اللي سيليكسيوني. غنكليكي على البوطون افيش ها هو. دونك في هاد المرحله هادي غاديو بوطون الاول ديالنا سميتو غاديو بوطون 1 ها هو. دونك هنايا كاينه بوين تشيكد كترجع لي فالور بوليان. اجي نجربو هاد لا فونكسيون تشيكد، نقول له بوليان تشيكد بوليان. نسميه هنا هذا ديال ماسكولين غاديو بوطون 1 هو عندنا ماسكولين، نسميه ار ايغال بوين تشيكد. شوف غنقول له هنا افيشي لي غير ميساج بوكس بوين شو. عندي هنا افيشي réponse de point plus r. نورمالمون شنو هي لا فالور اللي يعطيني؟ تشيكد كتعطيني فالور اون فالور. غادي بوطون 1 بوين تشيكد كتعطيني ترو او بيان فولز. كتعطيني ترو الا كان الغاديو بوطون الاول كوشي، و فولز الا كان الغاديو الاول ماشي كوشي. دونك غنكليكي على ديماري. غنجربو لحد الان نمشي نتيستي، نمشي نلونسي ليكزيكسيون ديال فورم غاديو بوطون. هنا غنقول له فورم غاديو بوطون لونسي ليكزيكسيون. دونك في هذه المرحله ماسكولين راه سيليكسيوني باغ ديفو، يعني الا كليكيت على افيشي شنو غيقول لي؟ حيت هذا ماسكولين راه هو غاديو بوطون 1. غنكليكي على افيشي هاي قال لي ترو. علاش؟ حيت هذا راه سيليكسيوني. الا بغيت انني لا سيليكسيونيت فيمينا اوتوماتيكمون ماسكولين ما يبقاش سيليكسيوني. غنكليكي على افيش عطاني فولز. دونك تشيكد الا قلت له غاديو بوطون 1 بوين تشيكد شنو يعطيني؟ غيعطيني ترو الا كان الغاديو بوطون ديال ماسكولين سيليكسيوني، ويعطيني فولز الا كان غاديو بوطون فيمينا لي سيليكسيوني. دونك نرجعو الكود ديالنا غاديو فورم غاديو بوطون افيشي. غنحاول بعدا هي التسميات باش يتضحوا لنا هادو. دونك غنمشي نسمي هذا، غنمشي نسميه هنا غنسميه غاديو بوطون ار بي ماسكولين. غنمشي للفيمينا غنسميه ار بي فيمينا. كليك على افيش. دونك هنا
دونك ار بي ماسكولين بوان تشيكد. دونك الا كانت ار كتساوي ترو شنو كتعني؟ كتعني انه راه ماسكولين. اما الا كانت ار كتساوي فولس سافو دير ماسكولين ماشي سيليكسيوني، يعني الا ما كانش ماسكولين راه فيمينا. الا كانت ار كتساوي ترو كتعني انه راه ماسكولين. دونك هنا غنقول له if r égal à true، غنقول له message box point show message box point show هكا، وغنقول له انه راه ماسكولين، هي ماسكولين. else الا كانت ار else سافو دير ان ار ما كتساويش ترو، كتساوي فولز. الا كانت ماسكولين كتساوي فولز اوتوماتيكمون راه فيمينين كتساوي ترو. يعني شنو غنقول له else message box point show ونقول له انه فيمينين. ماشي بوان فيرغول. lancer ou l'exécution. affiche عطاني دابا ماسكولين، كليك على فيمينين افيش، قال لي انه فيمينين. علاش؟ لانه ماسكولين ما مسيليكسيونياش اوتوماتيكمون كتعني انه فيمينين. عندي دابا فور تشيك بوكس، فور تشيك بوكس. عندي اللابيل، نسمي لوازير، لي كاز كوشي. لي تشيك بوكس هما لي كاز كوشي. لا ديفيرونس ما بينها وما بين غادي بوطون هنا، سواء نكوشي لا كوشيت ماسكولين اوتوماتيكمون فيمينين عاد ديكوشا، ولا كوشيت فيمينين ما يمكنش يكون ماسكولين وفيمينين على فوا. مي لا كنت في الحاله ديال لي تشيك بوكس، الا كنت في الحاله ديال لي تشيك بوكس راه تيكون ياش يقد يكون ماسكولين، يقد يكون باغ اكزومبل لوازيور ديالو الفوتبول ومعاه الناطاسيون ومعاه دوطخ، يعني نقد نكوشي بليزيور لوازير على فوا، ماشي اون فوا نكوشي وحده عاد ديكوشا وحده اخرى. دوك غنمشي هنا، غنمشي ندير تشيك بوكس، غنمشي ندير تشيك بوكس ها هما لي كازا كوشي. دونك كونترول سي في في. دونك تشيك بوكس 1 التكست ديالو غنسميه باغ اكزومبل فوت. هنا غنسميه ناتاسيون. هنا نسميه باغ اكزومبل ليكتور. في ليكزيكسيون غنطلب انه يتيكزيكوتا فورم تشيك بوكس. هنا فورم تشيك بوكس. شوفوا الفرق في ليكزيكسيون. دونك يمكن لي نكوشي فوت باراليلمون نكوشي ناتاسيون ليكتور، ماشي لا كوشيت فوت اوتوماتيكمون عاد لا كوشيت شي وحده. لا كوشيت ليكتور ما كتعنيش انهم بالضروره عاد ديكوشاو الاخرين، لان قد يكون باغمي لي لوازير ديالي هما هاد لي تخوا كاملين. غادي بوطون الا كوشيتي وحده خاصها تكون غير وحده اللي كوشي باغمي الجروب اللي عندك. نديرو بوطون افيش، بوطون
نسمي هذا البوطون هذا افيش. نمشي نكليكي على البوطون، غندير une chaîne de caractères loisir string loisir égal une chaîne نكتب فيها loisir. دونك الا كان نمشيو لي لوازير ديالنا تشيك بوكس. هذا فوت، حنا التكست ديالو دايرين فوت، وعطيته السميه ديالو فوت، غنسميه السميه فوت، غنسميه السميه ديالهم هما هي، نسميه سي بي فوت. هذا غنسميه سي بي نوتاسيون. هنا سي بي ليكتور. دونك غنحاولو نبروغراميو البوطون افيش باش يافيشي لي لي لوازير اللي هما سيليكسيوني. دونك نبداو بإن شين دو كاركتير، غنقولو شين دو كاركتير loisir égal le mot loisir. Donc on indique juste une chaîne de caractères loisir. Donc il a qu'un هاد foot sélectionné خصني ديك المو loisir نزيد عليه foot. donc باش نفيريفي واش المو loisir sélectionné غنقول له واش cb loisir cb foot point checked. donc il a qu'un coché غنقول له loisir égal loisir l'ancien valeur ديالو plus le texte ديال cb foot. شنو هو le texte ديال cb foot؟ هو foot. donc plus cb foot d'accord point texte point virgule. donc غنمشي عاوتاني هكا غنشوفو لو تكست ديال فوت. لو تكست هو فوت، التكست ديال هاد الشيك بوكس فوت، لو تكست ديال هو فوت. يعني او كا او كان كوشي قلنا له لوازير زيد عليها فوت. نحاولو نيكزيكوتيو نتيستيو هاد لابارتي هادي. دونك هنا نكوشي فوت افيش. ما افيش لنا حتى حاجه، علاش؟ لانه ديجا هاد لا فالور اللي في هاد لا زون دو تكست هادي ما افيشناهاش. غنحاولو نديرو لها لافيشاج غير او ترافير ميساج بوكس. غنقولو ميساج بوكس بوان شو ونقولو هنايا لوازير. ميساج بوكس بوان شو لوازير اكزيكوت. دونك عندي فوت نطلع افيشي ها هو عطاني لوازير فوت. نزيد هنا واحد دو بوان، نزيد هنا دو بوان وغنمشي لهنا باغي انا سيباراسيون ما بين هاد لي شون يكون هو فيرغول. سيباراسيون يكون هو فيرغول. دونك شنو غنقول؟ if cb دابا الا كانت نوتاسيون كوشي غنديرو if cb نوتاسيون بوان تشيكد غنقولو loisir égal à loisir plus cb notation point texte plus virgule. هاي point virgule. if عاوتاني cb lecture point checked غنقولو loisir égal à loisir plus يعني l'ancien valeur زائد cb lecture زائد cb lecture plus باش نحافظو على القاعدة غنزيدو فيرغول. ندير بوان فيرغول على الفا نيكزيكوت.
نكوشي فوت اي ليكتور افيش هو عطاني. دونك كيما انا هنا قال لي سي بي ويندو فورم تشيك، سافو دير انا شي مرحله ما افيشيتش لو تكست، نديرو اوكي نشوفوها. اي دونك هنا خصني نقول له بوين تكست باش يعطيني لا فالور لو تكست ديالو. دونك لو تكست ديال الليكتور هو ليكتور. دونك هنايا قلت له سي بي ليكتور بوين تكست اكزيكوتي عاوتاني كوشي ليكتور افيش. قال لي فوت ليكتور، نزيد نوتاسيون قال لي فوت فيرغول نوتاسيون فيرغول ليكتور. ما نساوش ان ديما عندي واحد فيرغول على فان. اوكي عاوتاني نكوشي غير نوتاسيون ليكتور نوتاسيون فيرغول ليكتور مي فيرغول ديما على فان. دونك هنا غنشوفو واحد لا ميثود باش انني هذيك الفيرغول نزولها. سوبوزون عندي اون شين كاركتير هي سترينغ اس، لا فالور ديالها هي بونجور، هي بونجور بونجور. وجيت قلت له هنا قلت له string s زعما لا فالور جديده نقول له s ايغال ا s، يعني لا فالور جديده ديال s هي s بوان substring. substring ميثود بري ديفيني كما شفتي هنا عندها start index ولا longueur. غنقول له substring كدير لي ليكستراكسيون ديال اون سو شين، يعني كتعطيني بارتي من لا شين اوريجينال. شكون هي لا شين اوريجينال؟ هي اس. بغيت ناخذ من هاد لا شين هادي جوست اون بارتي. هنا كنحدد له لا بوزيسيون دو ديبار منين بغيت نبدا. البارامتر الثاني هو لا لونغور، شحال بغيت. نقدر نقول له بغيت نبدا ابارتيغ من لا بوزيسيون 0، بغيت 3 فالور. شحال يعطيني؟ غيعطيني بي او ان، يعني لا فالور ديال اس جديده غتكون هي بي او ان. بغيت ابارتيغ لا بوزيسيون 0 حيت بي هي 0 او هي 1 وحنا ماشيين. دونك هنا نقول له ميساج بوكس بوان شير غير باش نافيشيوها بوان شير ونقول له اس. ندير شي اكزيكيوسيون ديمار. دونك ديما البوطون غيافيشي لي ديك الوزير عاد مورا غيافيشي لي بون. ها هي دونك لا فونكسيون سبسترينغ تصور قلنا له عطينا ابارتيغ لا بوزيسيون 0 اوليو باش نقول له 3 قلت له بي او ان جي. هنا قلت له 1 2 3 4 5 6 6 ديال لي كاركتير. شنو يعطيني 6 ديال لي كاركتير؟ شنو يعطيني؟ عطيني بونجور ما يعطيهاليش. علاش؟ لان جوست قلت له 6 ديال لي كاركتير. دونك في هذه المرحله هذه انا اوليو باش نقول له نقد فاطمه نقول له 6 نقول له لا لونغور. دونك شنو هي لا لونغور ديال اس؟ هي اس بوان لانت. لا لونغور ديال اس بوان لانت شافو ديال لا لونغور ديال لاشين هو العدد ديال لي كاركتير ديالها. اس بوان لانت سافو دير لا لونغور موان لا لونغور هو 7 ناقص منه 1 غتولي 6. يعني كون بحال اللي قلت له اليميني زول لي اخر كاركتير عندي في لاشين ا. اكزيكوتي نشوفو هادي مازال. دونك هو زول لي ا. هاد التكنيك هذا نخدموه علاش؟ للوزير، لان الوزير بغيت نزول فيها اخر كاركتير. غنمشي نقول له هنايا غنقول له الوزير ايغال الوزير الوزير ايغال الوزير بلس ياش بلس اون الوزير ايغال الوزير بلس اون خصنا ياش ماشي الوزير بلس هي بوان ونعيط لا فونكسيون سبسترينغ. نقول له سبسترينغ دوبوي لا بوزيسيون 0 جوسكا الوزير بوان لانت موان زان باش نزول الفيرغول، لان الفيرغول جايه في التالي نفس التكنيك. الوزير بوان لانت لا لونغور ديالها موان زان بوان فيرغول الوزير بوان لانت موان زان. دونك هنا غنمشي ندير ليكزيكسيون. ها هي دونك فوت ليكتور افيش. ها هو فوت ليكتور اوكي. لا انتبهتو راه ما كايناش فيرغول على فان زاد. دونك هنا عندنا فوت نوتاسيون ليكتور ها هي ديما فيرغول ما كايناش على فان.